السلام عليكم. النهارده جايب لكم موبايلين نسخة 5G، موبايل الاوبو رينو 5 النسخة ال 5G وموبايل الاوبو رينو 6 النسخة ال 5G، وهنستعرض مع بعض كل امكانيات ومواصفات الموبايلين. بس يا ريت قبل ما نبدأ الفيديو ما تنساش تشترك في القناة وتفعل زر الجرس على الكل علشان يوصلك كل فيديو جديد، وما تنساش تدعمنا بلايك. شكرا لكم. اول حاجه في الفيديو لازم انوه عنها ان الموبايل اللي موجود حاليا في مصر هو اسمه اوبو رينو 5 النسخه ال 5G، ولكن في دول عربيه بيكون موجود فيها موبايل اوبو رينو 5 برو 5G، ولكن في مصر المسمى لموبايل الرينو 5 هو النسخه ال 5G. هما الموبايلين نفس الاداء ونفس المعالج ونفس كل شيء لموبايل الاوبو رينو 5، ولكن اختلاف المسمى بيكون مختلف عن دوله غير التانيه. والنسختين النهارده اللي هنتكلم عنهم هما نسختين لل 5G رينو 6 5G. هنبدأ الأول من حيث التصميم لموبايل الأوبو رينو 6 النسخة ال 5G. موبايل الأوبو رينو 6 برو النسخة ال 5G بيجي بلونين، اللون الأسود بيكون بوزن 172 جرام واللون الفضي بيكون بوزن 180 جرام. تصميم ظهر الموبايل هنا للرينو 6 النسخة ال 5G مش بيختلف كتير جدا عن موبايل الاوبو الرينو 5 النسخة ال 5G، كده تقريبا التصميم هيكون مشابه جدا بموبايل الاوبو الرينو 5 النسخة ال 5G. كمان الرينو 6 النسخة ال 5G بيجي بتكنولوجيا تعدد الالوان، يعني باكتر من زاوية لظهر الموبايل بتقدر تاخد اكتر من لون. اما من حيث تصميم موبايل الاوبو رينو 5 النسخة ال 5G، هنا تصميم ظهر الموبايل بيكون من البلاستيك من مادة البوليكربونات. كمان هنا تصميم ظهر الموبايل بيجي بتكنولوجيا تعدد الالوان اللي باكتر من زاوية هتقدر تاخد بيها اكتر من لون. كمان مع وزن الموبايل اللي بيكون 172 جرام ووجود الاربع كاميرات الخلفية في ظهر الموبايل وفلاش الليد، هنا التصميم للموبايلين تقريبا هيكونوا زي بعض. هنتكلم دلوقتي عن الشاشة للموبايلين، وهنبدأ بموبايل الاوبو رينو 5 النسخة ال 5G. الشاشة بتيجي من نوع أموليد بمساحة 6.4 انش بجودة فول اتش دي بلس بدقة 1080 في 2400 بكسل بمعدل كثافة بكسلات 410 بكسل لكل بوصة، مع معدل التحديث 90 هرتز ونسبة السطوع اللي بتوصل معاك ل 750 شمعة. فعلا هنا ال 750 شمعة تحت أشعة الشمس تقريبا هتقدر تشوف المحتوى بالكامل على الموبايل. كمان مع وجود طبقة حماية على الشاشة من الجيل الخامس. خلينا نقول المواصفات الكويسة للأوبو رينو 5 النسخة ال 5G. أول حاجة إن الموبايل بيكون 750 شمعة، نسبة السطوع هنا عالية جدا تحت أشعة الشمس، مش هتحتاج إن أنت تداري الموبايل علشان تقدر تشوف المحتوى. كمان هنا معدل التحديث 90 هرتز، هتقدر تخليه 60 هرتز أو 90 هرتز. فعلا هيكون في توفير للطاقة بشكل كبير للشاشة هنا، ومعدل التحديث اللي بيوصل معاك ل 90 هرتز. كمان الشيء المميز هنا طبقة الحماية اللي بتيجي من نوع كورنينج جوريلا جلاس 5. ده كان من حيث الشاشة لموبايل الأوبو رينو 5 النسخة ال 5G. هنتكلم دلوقتي عن الشاشة لموبايل الأوبو رينو 6 برو النسخة ال 5G. الموبايل هنا بيجي بشاشة من نوع أموليد بمساحة 6.43 انش بجودة فول اتش دي بلس بدقة 1080 في 2400 بكسل بمعدل كثافة بكسلات 409 بكسل لكل بوصة، كمان مع معدل التحديث 90 هرتز ووجود طبقة حماية على الشاشة من الجيل الخامس. هنا برضو الشاشة لموبايل الأوبو رينو 6 برو النسخة ال 5G هتكون تقريبا نفس الشاشة للموبايل الأوبو رينو 5 النسخة ال 5G، وده بيرجع ان الشاشة بتكون أموليد للموبايلين، وكمان معدل التحديث اللي بيوصل ل 90 هرتز بيكون للموبايلين، وكمان طبقة الحماية اللي بتكون من الجيل الخامس للموبايلين. هنا تقريبا الشيء الوحيد اللي هيختلف من حيث الشاشة عن موبايل الأوبو رينو 5 النسخة ال 5G هو حجم الشاشة. الموبايل الأوبو رينو 5 النسخة ال 5G بيكون 6.4 انش، أما موبايل الأوبو رينو 6 النسخة ال 5G بيكون 6.43 انش، تقريبا حاجة بسيطة لا تذكر. هنا الشاشة لموبايل الرينو 6 النسخة ال 5G هتكون نفس الشاشة لموبايل الأوبو رينو 5 النسخة ال 5G. هنتكلم دلوقتي عن أهم حاجة وهي المعالج والأداء للموبايلين. هنبدأ بموبايل الأوبو الرينو 5 النسخة ال 5G. الموبايل بيجي بمعالج من شركة كوالكوم سناب دراجون 765G بدقة تصنيع بتوصل معاك ل 7 نانومتر، مع معالج رسومي أدرينو 620، والمعالج ده هيكون داعم لشبكات الجيل الخامس زي ما قلنا إن الموبايل بيكون 5G.
فعلا اداء موبايل الاوبو رينو 5 النسخه ال 5G كان قوي جدا في استخدام الالعاب ومعالجه الصور بشكل كبير جدا. كمان هنا المعالج بيديك اداء مثالي جدا وبيوصل معاك ل 60 فريم، وخصوصا في لعبه ببجي. فعلا محدش اشتكى من الموبايل الاوبو رينو 5 النسخه ال 5G، وده بفضل المعالج القوي جدا اللي موجود في موبايل الاوبو رينو 5 النسخه ال 5G. طبعا الاداء الممتاز جدا في الجيم بوست اللي خلى اداء لعبه ببجي ممتاز بشكل رائع جدا، بتقدر توصل ل 60 او 90 فريم في لعبه ببجي. موبايل الاوبو رينو 5 النسخه ال 5G فعلا عمل اداء مثالي جدا للالعاب ومعالجه الصور. هنتكلم دلوقتي عن المعالج والاداء لموبايل الاوبو رينو 6 النسخه ال 5G، واللي جه بشكل متطور جدا عن موبايل الاوبو الرينو 5 النسخه ال 5G. المعالج هنا بيجي من شركة ميدياتك دايمنستي 900 5G بدقة تصنيع بتوصل معاك ل 6 نانومتر. فعلا هنا أداء الموبايل للرينو 6 النسخة ال 5G هيكون أقوى بشكل كبير جدا عن موبايل الأوبو رينو 5 النسخة ال 5G، وده بيرجع للتطوير الكبير اللي حصل في المعالج دايمنستي 900. فعلا اداء المعالج هنا هيكون جبار جدا في استخدام الالعاب او معالجة الصور. فعلا هنا هتقدر توصل بلعبة ببجي ل 90 فريم وبدون اي تهنيج للموبايل. اداء الموبايل الاوبو رينو 6 النسخة ال 5G هيكون قوي جدا ومختلف تماما عن موبايل الاوبو رينو 5 النسخة ال 5G. كمان التطوير اللي حصل في دقة التصنيع هنا اللي بيوصل ل 6 نانومتر. هنا 6 نانومتر فعلا هيكون موفر بشكل كبير جدا في البطارية، باختلاف موبايل الاوبو رينو 5 النسخة ال 5G اللي كان 7 نانومتر. فعلا اداء المعالج هنا هيكون جبار فعلا في استخدام الالعاب او معالجة الصور. زي ما قلت اداء المعالج دايمنستي 900 فعلا هيكون ممتاز وحصل فيه تطوير بشكل كبير. وكمان هنا الجيم بوست هيكون مختلف تماما عن موبايل الاوبو رينو 5 النسخة ال 5G. واخر حاجة هنتكلم عنها وهي الكاميرات للموبايلين. موبايل الاوبو رينو 5 النسخة ال 5G بيجي باربع كاميرات خلفية. الاساسية بتكون بدقة 64 ميجا بكسل بفتحة عدسة 1.7، والكاميرا التانية اللي بتكون بدقة 8 ميجا بكسل وهتكون مسؤولة عن التصوير الواسع. طبعا الكاميرا الاماميه لموبايل الاوبو رينو 5 النسخه ال 5G بتكون بدقه 32 ميجا بكسل بفتحه عدسه 2.4. هنا الكاميرات الخلفيه للرينو 5 النسخه ال 5G بتصور فيديوهات بدقه ال 4K. اما من حيث الكاميرات الخلفيه لموبايل الاوبو رينو 6 النسخه ال 5G، الموبايل بيجي باربع كاميرات خلفيه، والاساسيه بتكون بدقه 64 ميجا بكسل وادائها هيكون ممتاز جدا، وده زي ما قلت بيرجع لفضل المعالج دايمنستي 900 5G. كمان الكاميرا الثانيه بتكون بدقه 8 ميجا بكسل واللي هتكون مسؤوله عن التصوير الواسع. الكاميرا الاماميه هنا بتكون بدقه 32 ميجا بكسل بفتحه عدسه 2.4. هنا البطاريه للموبايل الاوبو رينو 6 النسخه ال 5G بتكون بقوه 4300 ملي امبير مع دعم الشحن السريع بقوه 65 واط. هنا 65 واط هتقدر تشحن الموبايل من 0% ل 100% في خلال 28 دقيقة. وكمان بطارية موبايل الاوبو رينو 5 اللي بتكون 4300 ملي امبير مع دعم الشحن السريع بقوة 65 واط. كده البطارية وقوة الشحن للموبايلين زي بعض تماما. الاختلاف هنا ما بين الموبايلين بيكون الافضل للموبايل الاوبو رينو 6 النسخة ال 5G وهو المعالج والاداء اللي هيكون فيه تطوير كبير جدا واداؤه ملحوظ في استخدام الالعاب ومعالجة الصور. كمان واجهة المستخدم لموبايل الاوبو رينو 6 النسخة ال 5G اللي بتيجي ColorOS 11.3 واللي هنعمل لها فيديو مختلف تماما علشان نقدر نشوف ايه التحديثات اللي نزلت لموبايل الاوبو رينو 6 النسخة ال 5G. دي كانت نهاية الفيديو. يا ريت لو عجبك الفيديو ما تنساش تشترك في القناة وتفعل زر الجرس على الكل علشان يوصلك كل فيديو جديد، وما تنساش تدعمنا بلايك. شكرا ليكم.